العيد الكبير كنبغيو نعيدوا مع الوالدين هنا. الطبيعة ديما هي الطبيعه، العيد الكبير ديما المغرب الحاج. اييه. والغلم تبارك الله موجوده، كاين المليح. الحواله موجودين تبارك الله. شريت البارح انا واحد الحولي. شحال؟ 6000 درهم، ولكن اش غنقول لك الحاج، شتي الفيل غلط من الفيل. اجي الحاج. عمرك تسطيتي؟ لا. نقول لك انا المليح المليح الحاج. 6000 درهم بزاف اصاحبي. 120000. رخيص. ويلي وني راه الفن الحاج. مدرت شريتي 6000 درهم. اصاحبي كطير في هادشي تاع الكذوب. كاين العلف العلف وكاين الثمن. شريت انا. شريتي جوج حواله وتالين 1,700,000 فرنك. تبارك الله. الغلم ديال برا هادي وقيله. لا ديال الشينوا هادي، ما عندهاش الراس. ما عندهاش ديالها. مزيانه ودي الحاج. ياك بخير. هذيك ما غالياش حتى اللي ب 600000 فرنك. وغنقص عاد وصافي. مزيان. وغدا نذبحوا ونتلاقاو ان شاء الله. الحمد لله. نتلاقاو في الجامع. اييه. اهل الحاج. ذبحوا وتلاقاو دغيا.